يا طالع الشجرة ريق الرسول ثمرة، ولادنا يتربوا على حبه بالفطرة. إنسان عظيم الشان أخلاقه من القرآن، وبيقسم اللقمة مع جرؤه صادو جعان، وبيعفي من ظلمه وبيعطي من حرمه. اوهبنا يا ربي لو ذرة من كرمه، البركة في السكة لا في مال ولا في تركة، حنزور رسول الله ونحج في مكة. عقبالي عقبالي ومراتي وعيالي، ندعي في شباكك يا ابو المقام عالي، لو ربنا يرضى في مقامه نتوضى، وحياتنا من غيره ايام بتتقضى.